Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc d'abord, on dirait la correction de la deuxième exercice pour les amortissements. Ok, donc exercice ta. Donc de la balance avant l'inventaire de l'entreprise Omari, établir le 31/12/2000. On relève les soldes suivantes. Donc un matériel de bureau, un amortissement de matériel de bureau. Ok, donc voilà, donc ce matériel correspond donc la machine Lula ou bien la matériel Lula ou la matériel Tania. La matériel Lula donc تشرات في le 1/7 donc 1995 وفي الثانيه donc تشرات من بعد donc هذه بثلاث سنين. اوكي فوالا يعني في 98 يعني في لو 1/7 1998. donc هنا قالوا لنا في لا كيستيون donc passer les écritures aux dotations pour l'exercice donc 2020, sachant que donc de la matériel est amorti sur 5 ans. Donc هما عطاوني donc la durée de vie ديال هاد لي ماشين هادو ou bien de matériel automatiquement donc سهله باش نلقى لو طو d'amortissement constant. يعني غادي ندير 100 مقسومه على 5 donc كيما شفنا في لابيزود الاولى كيفاش غادي نجاوبوا بيان سور على لو طو d'amortissement que ça soit la mode d'amortissement dégressif ou la constant. donc هنا عندي constant donc غادي ندير 100 مقسومه على 5 تعطيني 20%. اوكي دونك فوالا دونك باش نديروا الحل ديال هذا ليكزارسيس هذا اوبليجي عليا خصني نلقى لا فالور دونطري دونك ديال ام 1 وديال ام 2. اوكي هكا نقدر نجاوب على هذا ليكزارسيس هذا باش نحسب لا دوطاسيون او زامورتيسمون بوغ هذا ليكزارسيس. بيان دونك اول حاجه غادي نديرها الاخوان هو انني خصني نتراسي واحد الطابلو صغير ديال كيما اتفقنا ديال لي موا. اوكي دونك غادي ندير لي زاني نومبر دو موا بوغ ام 1 نومبر دو موا بوغ ام 2 كيما كتشوفوا معايا. دونك في 1995 دونك نومبر دو موا هو 6 كي درت ليها درت 7 13 ناقص 7 عطاتني 6. اوكي دونك دوزات عندي 12 شهر في 1996 في 1997 حتى 1999 وغادي نوقف. علاش؟ حيت قالوا لي هما سي لا بالانس افون لافونتير دونك او 31/12/2000 يعني غادي نمشي حتى ل 2000 وغادي نوقف ما عنديش الحق نديباسي ديك دونك 1993 حيت 1993 دونك هذا هو ديال اوكي فوالا حيت قالوا لنا افون لافونتير ديال 2000. دابا غنشوفوا النومبر ديال موا ديال بوغ الام 2 بوغ ام 2 دونك عندنا 6 شهور في 1998 و12 شهر في 1999 حيت قالوا لنا باللي راه تشرات 3 سنين من بعد يعني بلوتو. اوكي فوالا دونك غنديروا واحد امتي طابلو دونك هذا اكسبليكاتيف ديال فوالا ديال هذا الخير هذا اللي ديجا شفنا. دونك ايموبيليزاسيون اليمون فالور دونطري دونك فالور دونطري دونك ديتايي دونك دات دونطري لوطو لا دات balance donc avant l'inventaire et l'amortissement bien sûr. donc هنايا اشنو عندي l'immobilisation donc عندي matériel de bureau donc les éléments اللي عندي في هذا matériel de bureau عندنا M1 و M2 وبالنسبه لا valeur d'entrée donc عندنا 150,000 درهم. بالنسبه لا valeur d'entrée ديال الاولى ما عنديش خصني نقلب عليها وديال الثانيه حتى هي خصني نقلب عليها. اوكي دونك خصني نفكر نعرف كيفاش نجبد هاد لي فالور هادو. دونك هادشي اللي غنديرو بار لا سويت. دونك لا دات دونطري ديال الاولى ديال الثانيه لوطو 20% كي درت ليها هو 100 مقسوم على 5 عطاتني 20 يعني هي 20%. لا دات دو بالانس دونك افون لافونتير هو لو 31/12/2002. اوكي دونك فوالا دونك لا دات دونك فوالا لامورتيسمون عندي 105,000 درهم في 2000. اوكي دونك دابا باش نلقى تبعوا معايا مزيان سيل فو بلي باش نلقى لا فالور دونطري الاولى ولا فالور دونطري الثانيه خاصني شويه ديال الخدمه هو تبعوا معايا مزيان سيل فو بلي. دونك غادي نمشي ليها من الكيمول دامورتيسمون. دونك اون سي كو لو كيمول دامورتيسمون ايت ايغال هو الفالور دونطري ملتيبلي بار لو طو ملتيبلي بار 1/12. بما انني عندي هنا دو ماتيريال الوغ غادي ندير كيمول دامورتيسمون ايت ايغال فالور دونطري فوا لو طو فوا 1/12 بالنسبه للاولى بلس فالور دونطري فوا لو طو فوا 1/12 بالنسبه لا دوزيام. اوكي فوالا دونك غادي نعوض كل حاجه بوحديتها كما كتشوفوا معايا الاخوان. دونك 105,000 كتساوي في او بريم دونك هذه في او الاولى سميتها في او بريم فوا لوطو فوا 54 على 12 54 راه لقيناها في داك البتي طابلو. اوكي و18 حتى هي راه لقيناها في داك البتي طابلو. دونك كنعوض لوطو راه لوطو كونستون دونك عليهم بجوج 20% اوتوماتيكمون في الاخر كنلقى 105,000 كتساوي 0.9 في او بريم زائد 0.3 في او. دابا كي غادي ندير حتى نحسب في او بريم وكي غادي ندير حتى نحسب في او. ايوا تبعوا معايا مزيان الله يعطيكم الخير. دونك دابا غادي نرجعوا لو برينسيپ الاول. اشنو عندي هنايا قالوا لي باللي هذا الماتيريال
دو بيرو فيه جوج ديال الكومبوز اون دوز ماتيريال. عندي الماتيريال الاولى والماتيريال الثانيه، ولا فالور ديالهم بجوج هي 150,000. الله يعطيك الخير. يعني ام 1 لا فالور دو ام 1 بلس لا فالور دو ام 2 كتساوي 150,000. فوالا دونك دابا غندير لها كيما هكذا. دونك وغادي نحاول نحل هذه النظمه هذه. يعني 105,000 كتساوي 0.9 في او بريم زائد 0.3 في او. وفي السطر الثاني غادي ندير في او بريم زائد في او كتساوي 150,000. تبعوا معايا في لا فيديو مزيان باش تفهموا كيفاش نديرو حتى كنلقاو دونك هاد لي فالور ا ترافير بيان سور دونك النظمه السيستيم. صباح الخير عليكم. دونك الاخوان دونك نحاولوا نجاوبوا على هاد لا كيستيون هادي ديال النظمه. اوكي دونك سي تري سامبل. دونك اشنو غادي ندير؟ دونك غادي ناخذ بيان سور النظمه ديالي دونك كما عندي تما في ليكزارسيس ديالي. دونك كيفاش نجاوب على هادي؟ سي تري سامبل. دونك سوا غادي ندير لا ميثود التاليفه خطيه، ولا لا ميثود طريقه التعويض، ولا طريقه التاليفه خطيه، ولا طريقه غوس. اوكي دونك اللي درت راه صحيحه. دونك انا اختاريت طريقه التاليفه خطيه. سي تري سامبل. دونك سوا نضرب في المقابل، يعني المقلوب باردون، المقابل ديال هذا ولا المقابل ديال هذا. دونك سوا نضرب هنا في ناقص 0.9 ولا نضربو في ناقص 0.3. دونك انا اختاريت ناقص 0.3. دونك ضربت في هذا، هذا في هذا، هذا في هذا. اوكي دونك من بعد دونك نحط هنا في الفوق وهنا في التحت. غادي نشر هذه لهم. اوكي دونك عطاتني هاد لا فالور ناقص 0.3 في او بريم ناقص فوالا اكسيتيرا. الهدف ديالي هو انني باش تختزل هذه مع هذه، حيت من بعد نجمعهم. دونك ملي نجمع هذه زائد هذه يعني 0.9 ناقص 0.3 تعطيني 0.6 في او بريم. دونك هذه مع هذه نول يعني مشات. هذه بلس هذه عطاتني فوالا 60,000 درهم اوتوماتيكمون. دونك الا بغيت نلقى في او بريم غادي ناخذ هذه مقسومه على هذه. سي تري سامبل. عطاتي ليا دونك 60,000 مقسوم على 0.6 تعطيني هي 100,000 درهم. دابا غادي نعوض هاد لا فالور هادي نعوضها هنايا. اوكي اش غتولي بحال هكذا. دونك في او بريم زائد في او كتساوي دونك 150,000 درهم اوتوماتيكمون. دونك غندير في او كتساوي 150,000 درهم موان هذه اللي لقيت هنايا كنلقى 50,000. وبالتالي دونك هذه هي الريزولتا ديالي. هذه هي لا فالور ديال لا ماشين الاولى، وهذه هي لا فالور ديال لا ماشين الثانيه. بيان دونك بعد ما استفدتوا مزيان في هذا الفيديو هذا وشفتوا مزيان دونك كيفاش كنحسبوا دونك في 1 في 2 دونك اترافير دونك هاد النظمه هذه. دونك دابا غادي نشوفوا بيان سور دونك كيفاش نحسبوا لا دوتاسيون. لا دوتاسيون سي تري سامبل. دونك غادي نحسب لا دوتاسيون او زامورتيسمون ديالهم بجوج. اوكي دونك غادي ندير لا ماتيريال الاولى ودير الماتيريال الثانيه. اشنو غندير؟ ساهله في او فوا لوطو فوا 1 سور 2 بالنسبه للاولى وبالنسبه للماتيريال الثانيه. ساهله بزاف. اشنو غادي ندير؟ في او راه ديجا حسبتو ياك لقيتها في النظمه ديالي. دونك في او بريم دونك لقيت فيها 100,000 درهم وفي او لقيت فيها 50,000 درهم. دونك غادي نعوض كل وحده بوحديتها كما كتشوفوا معايا دابا في التمرين. اوكي لوطو راه هو 20% وبالنسبه ل ان سور 2 راه هي 2 سور 2. علاش حيت قالوا لي ما قالوش لينا باللي هاد الماتيريال هاد لي دو ماتيريال ما تباعوش وماشي توتالمون امورتي، يعني مازال لا ديغي دو في. ولكن بالنسبه للاولانيه ردوا معايا البال. دونك خاصها 6 سنين 6 شهور باردون، خاصها 6 شهور باش تكمل ليا بيان سور دونك توتالمون امورتي. يعني في 2000 شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ بالنسبه لام 1 غادي نكتب دوتاسيون كتساوي valeur d'entrée multiplié par l'auto multiplié par 1 sur 2 اللي هي 600,000 فوا 20% فوا 6 على 12. علاش؟ حيت بقات لي غير 6 على 12 باش تكمل توتالمون امورتي كما كتشوفوا معايا في الطابلو ديالي. حيت لا ديغي دو في هي 5 سنين، 5 سنين يعني 60 شهر. اوكي دونك فوالا دونك زائد دونك فوالا ديال الثانيه 50,000 multiplié par l'auto multiplié par 1 sur 2. اوكي دونك ان سور 2 في هذه الحاله هذه غنديروا 12 على 12 ما فيها حتى شي اشكال. فوالا دونك نلقى هاد لا فالور هذه ديال التوتال ديال لي دوتاسيون. دابا غادي نشوفوا لونجسترومون كونطابل. لونجسترومون كونطابل ساهله بزاف راه ديما كتعاود وما كتبدلش. دونك جو ديبيت لو كونت دوتاسيون او زامورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. اوكي وغادي نكريديتي امورتيسمون ديال الماتيريال دو بيرو وبهاد لا فالور ديال التوتال ديال فوالا. وغادي ندير في لي فيلي دوتاسيون بور ليكزيرسيس دوتاسيون او زامورتيسمون. ما نكتبش دوتاسيون دو ليكزيرسيس 2002 لا 2011 كتب لا، هذا راه خطا كيديروه بزاف لا سميتو. ولكن ما خصكمش تعاودوا عليه حيت الدوتاسيون فيها جوج. كاينه دوتاسيون ديال لي بروفيزيون دوتاسيون ديال لي زامورتيسمون. هنا غادي نكتب ليه باش نبين ليه نقول له دي دوتاسيون او زامورتيسمون بور ليكزيرسيس 2000 دونك 2000 فوالا.
اوكي دونك فوالا هادشي اللي كاين. وبالنسبه لا دات دونك ديال دو جور لو 31 12 علاش حيت سي ان ترافاي دانفونتير. اي فوالا اي ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون. à la prochaine ان شاء الله.